بسم الله الرحمن الرحيم. السيد رئيس الحكومة المحترم، السيد وزير الدولة المحترم، السيدة والسيدين الوزيرين المحترمين، السيدات والسادة المستشارين المحترمين، تحية للجميع. السيد رئيس الحكومة المحترم، وإحنا بصدد مناقشة موضوع الحوار الاجتماعي وتدابير احتواء التداعيات الاقتصادية والاجتماعية لأزمة كوفيد-19، اسمحوا لي نهنئ باسم فريق الأصالة والمعاصرة الطبقة العاملة والمركزيات النقابية بمناسبة تخليد اليوم العالمي للعمال، ونعبر عن تأثرنا البالغ باختفاء الأجواء الاحتفالية والنضالية المخلدة لهذا الحدث بسبب إكراهات الحجر الصحي، وما كيمثل ذلك من حرمان الأجراء ومركزياتهم النقابية من فرصة سنوية للتعبير الجماعي والمؤسساتي عن المطالب والانشغالات، وكذلك للاحتفاء بالمكتسبات والتطلع لتعزيزها وتثمينها. السيد رئيس الحكومة المحترم، للسنة الثانية على التوالي كتخلد الطبقة العاملة عيدها الأممي في ظل ظروف وأجواء استثنائية مرتبطة بجائحة كورونا اللي لازالت مستمرة بتداعياتها الاقتصادية والاجتماعية والنفسية، وكتبقى فئات الأجراء والشغيلة بجل القطاعات الفئة الأكثر تضرراً بنسب متفاوتة ومختلفة، ولولا المبادرات الحكيمة والمتبصرة والاستباقية لجلالة الملك لكنا في وضع آخر لا قدر الله. وهنا كنضم صوتنا لصوت المركزيات النقابية الداعية للالتزام باستئناف الحوار الاجتماعي وبمأسسته حتى يبلغ الأهداف المنتظرة منه. هذا الحوار اللي أبان عن نجاعته كأداة قوية قادرة على ترسيخ العلاقات الاجتماعية وتحقيق السلم الاجتماعي وضمان التوازن بين الحقوق والواجبات. سيد رئيس الحكومة المحترم، عملت حكومتكم منذ بداية الأزمة الصحية ببلادنا وتنفيذا للتعليمات الملكية السامية بسن سياسة احترازية، وذلك لتفادي المخاطر الناجمة عن انتشار الوباء من خلال الإعلان المبكر عن حالات الطوارئ الصحية كآلية وقائية واستباقية، ومن خلال تطبيق الحجر الصحي كتدبير مرحلي للظرفية الاستثنائية. ولكن كتبقى الفئات الهشة جد متضررة من فرض هذا الحجر الصحي، واللي كتشتغل بقطاعات مهيكلة وغير مهيكلة، واللي تضرر داخلها كثيرا بسبب الجائحة اللي لازالت مستمرة واللي أثرت على المنظومة الاقتصادية، بحيث مجموعة من المقاولات توقفات على العمل وغلقت أبوابها بشكل نهائي، في حين توقفات أخرى بشكل مؤقت. هذا الشيء اللي أدى لتراجع الاستثمارات والصادرات وإلى انهيار أرقام المعاملات، وكذلك إلى تسريح آلاف العمال، مما أثر بشكل كبير على وضعية أسرهم الاقتصادية والاجتماعية والنفسية. السيد رئيس الحكومة المحترم، بكل موضوعية وبالرغم من المجهودات المبذولة من طرف الحكومات المتعاقبة، فإن تحقيق التنمية المندمجة والشمولية ببلادنا كيواجه عدة إكراهات، واللي هي ناتجة عن سياسات عمومية قطاعية وحادية الرؤية، واللي ساهمت إلى حد كبير في تعميق الاختلالات السوسيو-اقتصادية والاجتماعية. وهذا الشيء اللي أكدوا جلالة الملك في خطابيه أمام هذا البرلمان بتاريخ 13 أكتوبر 2017 و 18 أكتوبر 2018، بحيث دعا جلالة الملك لإعادة النظر في نموذجنا التنموي وتزامن إعداد النموذج التنموي الجديد لبلادنا مع انتشار الوباء وفرض الحجر الصحي، والذي أبان عن عمق الاختلالات المعيقة لها التنمية المنشودة. فهو كذلك فرصة لإعادة ترتيب الأولويات
في أفق بلورات سياسة تنموية جديدة واللي كترتكز أساساً على القطاعات الاجتماعية من خلال تأهيل قطاع الصحة والتعليم والاقتصاد المحلي والتضامن الاجتماعي، وكذلك من خلال تنظيم الاقتصاد الغير المهيكل، علماً أن الجائحة بقدر ما كشفت عن انتشار الفقر والبطالة وأزمة السكن وأبانت عن مدى ضعف عدة قطاعات حيوية وعدم وضوح الرؤية الاستراتيجية، فهي كذلك محطة الإعادة النظر في اختيارات وأولويات النموذج التنموي الجديد لبلادنا، واللي يجب أن يبنى انطلاقا من تشخيص الوضعية الراهنة المتسمة بالطوارئ كأرضية لبرورة نموذج تنموي كيراعي كل الأبعاد وكيستحضر كل ما تم استنتاجه خلال هذه الأزمة، خاصة إشكالية الفوارق الاجتماعية والاختلالات المجالية. سيد رئيس الحكومة المحترم، بادرت حكومتكم منذ بداية الأزمة الصحية وفي وقت مبكر وتنفيذا للتعليمات الملكية السامية بسن سياسة احترازية، وكذلك إحداث صندوق الدعم المخصص لتدبير جائحة كورونا كآلية لدعم المتضررين وخاصة الفئات الهشة اللي توقفت عن العمل. والحال أن حدة التفاوتات الاجتماعية والمجالية وأعداد الفئات الهشة كيجعل معظم المغاربة عاجزين عن مواجهة أي أزمة محتملة، وهذا الشيء اللي اتضح جليا في لحظة زمن كورونا اللي عرات عن مدى ضعف وهشاشة التغطية الاجتماعية لمعظم المغاربة العاملين بالقطاع المهيكل أو غير المهيكل أو العاطلين. وهنا جاء الإعلان الملكي عن الثورة المجتمعية والملحمة الاجتماعية المرتبطة بتعميم الحماية الاجتماعية وتعميم الحماية الاجتماعية، واللي غتساهم لا محالة في إنشاء مجتمع أكثر تضامناً وأقل طبقية وتفاوت، وغيكون لها آثار مباشرة على اقتصادنا الوطني وعلى المواطن، وغتمكن من تحقيق العدالة الاجتماعية والحفاظ على كرامة المواطن، وغتمكن العمال من حقهم في العمل اللائق. كل هذا في تحدي موضوعي وإنساني للنظريات الاقتصادية اللي كتعتبر أن الاقتصاد يسمو على الاجتماعي. وهنا سيد رئيس الحكومة المحترم، فإن حكومتكم مدعوة لاستلهام العبر منه بالمقومات وتوجيهات الفلسفة الإنسانية والاجتماعية لجلالة الملك من خلال التنزيل السليم والفوري لهذه المبادرة الملكية الغير مسبوقة على أرض الواقع. سيد رئيس الحكومة المحترم، جائحة كورونا أثرت بشكل كبير على عدة قطاعات اقتصادية وحيوية بالعالم القروي وبالمجال الحضاري، بل وعملت على تعميق الاختلالات السوسيومجالية، بحيث أن نسبة الفئات الفقيرة ارتفعت بفقدان الفئات الهشة لمصدر دخلها، وهذا الشيء نتيجة فرض الحجر الصحي، وبالتالي مجموعة من الحرفيين والتجار والعمال توقفوا عن عملهم بصفة مؤقتة أو بشكل نهائي. فإذا كانت إشكالية الفوارق الاجتماعية والاختلالات المجالية مزعجة قبل جائحة كورونا، فإن زمن كورونا زاد في تعميقها إلى حد صارخ، علما أن الفئات والدعم المخصص للمتضررين فهو ما شملش جميع الفئات العمرية والمهنية، وحتى الفئات المستفيدة منه فهي كتعاني من عدم كفايته نظرا لتعدد أفراد الأسرة وغلاء المعيشة وارتفاع تكاليف الكراء والماء والكهرباء والأدوية. سيد رئيس الحكومة المحترم،
موازاة مع الورش الملكي الكبير المرتبط بالعناية بالعنصر البشري من خلال تعميم الحماية الاجتماعية، فإن حكومتكم مدعوة أكثر مما مضى إلى عقلنة وتقويم وتصحيح تدخلاتها في العديد من القطاعات، وكذلك إلى التفاعل الإيجابي مع مجموعة من المقترحات في سياق استخلاص الدروس والعبر من جائحة كورونا واستحضارها ضمن أولويات النموذج التنموي الجديد لبلادنا، ومنها دعم القطاعات والفئات المتضررة من انتشار الجائحة، دعم ومواكبة المقاولة الوطنية المتوسطة والصغيرة جدا باعتبارها خزان مهم للتشغيل بحيث كتشكل 95% من نسيجنا المقاولاتي، تقوية الإدارة الرقمية وتعميمها على جل القطاعات مع تسهيل المساطر الإدارية وتسهيل الولوج إلى الخدمات وتعميم تغطية شبكات الانترنت خاصة بالمناطق الجبلية والمناطق النائية بالعالم القروي، الاهتمام بالاقتصاد الاجتماعي والتضامني للتقليص من الفوارق الاجتماعية وتحسين ظروف العيش والاستقرار والحد من التفاوتات المجالية بين الجهات وبين المدن والقرى، هيكلة اقتصادنا الوطني من خلال تنظيم الاقتصاد الغير المهيكل وتشجيع الابتكار ودعم الكفاءات الوطنية، إعادة النظر في اتفاقيات التبادل الحر وذلك للحفاظ على التوازن، لأن اقتصادنا الوطني ضعيف وهش وعرضه التصديري محدود وغير متنوع ولا يقوى على منافسة المقاولة الأجنبية لا في الداخل ولا في الخارج، بحيث أن عجز الميزان التجاري لبلادنا في تفاقم مستمر مع جميع الدول بدون استثناء حتى مع مصر وتونس. ويجب كذلك مواصلة دعم صمود القطاع الفلاحي واللي وصفوا جلالة الملك بالقطاع الوازن واللي أبان عن قوة ومناعة غير مسبوقتين أمام جائحتي كورونا والجفاف، وذلك بفضل مخطط حكومتكم المغرب الأخضر وبفضل المجهودات الكبيرة لجنود الخفاء الفلاحين والفلاحات والعاملين والعاملات بالقطاع الفلاحي، وذلك من خلال مواصلة دعم دينامية التنمية الفلاحية في إطار استراتيجية الجيل الأخضر مع الرفع من دعم اللوجستيك المختص للصادرات الفلاحية للتقليص من منافسة منتوجات فلاحية لدول صاعدة كمصر وتركيا اللي كتستفد من وفرة مياه السقي ومن انخفاض عملتها الوطنية ومن دعم كبير إما بشكل مباشر أو عن طريق التخفيض الضريبي. إعفاء الاستثمارات الفلاحية والمدخلات من الضريبة على القيمة المضافة في انتظار تفعيل مبدأ حياد الضريبة على القيمة المضافة لا نوتراليتي دو لا تيفيا واللي كيتحمل ثقلها بشكل غير منصف وغير عادل أو بشكل غير معقول الفلاحين وخاصة صغارهم، واللي دعا جلالة الملك إلى إنصافهم. معالجة إشكالية شح الموارد المائية اللي كتهدد مستقبل الفلاحة بعدة مناطق من بلادنا، وإنصاف فلاحي أراضي الجيش وأراضي الجموع وأراضي ملك الدولة الخاص من خلال تمكينهم من شواهد الاستغلال في انتظار تفويتها لمستحقيها. التقليص من لا ديتانتيغ الدين الداخلي لتمكين المؤسسات البنكية من توفير السيولة اللازمة لاستثمارات المقاولة الوطنية، والحرص على المواكبة المواطنة والفعالة للمؤسسات البنكية للمواكبة ومواكبة المواطنة المقاولة البي ام تي بي او مع التخفيض من نسبة الفوائد البنكية اللي هي جد مرتفعة ما كتحفزش على الاستثمار. وهنا السيد رئيس الحكومة المحترم، المقاولة الوطنية كتعاني وكتنتظر منكم العمل على التخفيض من نسبة الفوائد البنكية ولو بنقطة واحدة كم بوان من أجل واحد لا غولونس واحد الانطلاقة جديدة وجيدة لاقتصادنا الوطني.
ويجب كذلك تشجيع السياحة الداخلية والتقليص من الواردات وتشجيع في إطار تمغربيت على استهلاك المنتجات المجالية ومنتجات الصناعة التقليدية وجميع منتجات بلادنا. وشكرا.